بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا، كما نسأله جل في علاه أن يديم علينا في هذه البلاد نعمة الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وأن يوفق ولاة أمرنا لكل خير. حديثي معكم أيها المباركون عن الضرورة والحاجة التي لا تنفك عنها الخليقة. في ثنايا آيات الصيام يقول الله جل وعلا: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. أتحدث عن صناعة المعجزات وتحقيق الأمنيات. إن أقصر طريق لتحقيق مطلوبك في أمور دينك ودنياك هو أن تلجأ إلى الله، وأن تتمسك بحبل الله، وأن تنزل حاجتك بالله، فإنه ما أنزل أحد حاجته بربه إلا أنجز الله له مطلوبه. وقال: ربكم ادعوني أستجب لكم. هذا وعد من الله، ومن أصدق من الله قيلا. ولا أتحدث في هذا المقام عن تفاصيل في شأن الدعاء كأوقات الإجابة وأسباب الإجابة وموانعها، فهي مبسوطة في مظانها، ولكني أتكلم عن أنك إذا أردت أن يجيب الله دعاءك ويحقق لك مطلوبك فانظر في نفسك وما يدور في قلبك، فإن الله إذا رأى منك صدق اللجأ وصدق الدعاء والإخلاص أجاب دعاءك. لقد أخبرنا الله جل وعلا أنه أجاب للمشركين دعاءهم حين ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. يقول أهل العلم: وهذه الإجابة لله جل وعلا حين يجيب دعاء أولئك الذين هم على الشرك قبل أن يدعوه. قالوا: هذا من معاني أن رحمة الله سبقت غضبه. أتظن يا عبد الله وأنت المصلي الموحد أنك إذا دعوت ربك بقلب صادق أن الله يردك؟ لا والله. يقول صلوات ربي وسلامه عليه: إذا دعوتم الله فادعوه وأنتم موقنون بالإجابة، فإن الله لا يستجيب دعاء من قلبه غافل لاهٍ، أو من قلب غافل لاهٍ. اسأل الله في حوائجك وأنت على يقين أنك تسأل من بيده خزائن السماوات والأرض،
ولا تقل كيف تكون النجاة، فإن الله سبحانه مسبب الأسباب. إذا دعوت الله فادعه وأنت ملح على الله، وأبشر. نبينا صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر، وكانت القوى المادية كما يقال غير متكافئة، ولكن القوة التي مع المؤمنين قوة لا تغلبها قوة. أخذ صلى الله عليه وسلم يلح على الله طويلا في الدعاء، ويدعو ويناجي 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 ويرفع يديه حتى سقط رداءه من على منكبيه. اللهم نصرك الذي وعدتني، اللهم نصرك الذي وعدتني، اللهم إن تهلك هذه العصابة لا تعبد في الأرض أبدا. وهو يلح على الله في الدعاء إلحاحا شديدا حتى رفق به أبو بكر فيقول: يا رسول الله، كفاك مناشدتك ربك فإنه منجزك ما وعدك. هل ألححت على الله في أمر؟ فإن الله يحب الملحين في الدعاء. والله ما تعود خائبا، وأن تجد مطلوبك وأكثر من ذلك، ولا يفتحن الله لك أبوابا لم تكن تتوقعها. وقد قص الله لنا قصص الأنبياء وقصص الفرج بعد الشدة في كتابه، قصص حقيقي واقعي. أكتفي بقصة ذي النون حين التقمه الحوت، فهو في ظلمات ثلاث: في ظلمة البحر، وفي ظلمة بطن الحوت، وفي ظلمة الليل. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بعدها مباشرة فاستجبنا له. التعقيب مباشرة فاستجبنا له ونجيناه من الغم. حين تسمع مثل هذه القصة في آيتين أو في سطرين تعجب، فلا تظن أنها خاصة بالأنبياء فقط، كلا. قال: فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وكذلك ننجي المؤمنين، أي والله، وكذلك ننجي المؤمنين. يقول صلى الله عليه وسلم: دعوة أخي ذي النون ما دعا بها مسلم قط إلا استجاب الله دعاءه وفرج الله كربه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إذا دعوت الله فادعه بيقين، وادعه دعاء الغريق الذي يوقن أنه لا فرج إلا من عند الله، وليس دعاء ذلك البعيد عنا وعنكم الذي يجرب الدعاء والدواء كلها تجارب. كلا، إذا أردت الإجابة فادخل على الله دخول عبد مفتقر إليه: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. التذلل بين يدي الله والله ما تعود خائبا. أنت على يقين أنك إذا ذهبت إلى كريم من كرماء البشر أنك لن تعود خائبا، فكيف بأكرم الأكرمين؟ يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم
ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك؟ ما غرك بربك الكريم، الكريم الذي يعطيك، الغفور الشكور سبحانه وتعالى. رفعت إلى رب الأنام مطالبي، ووجهت وجهي نحوه ومآربي، إلى الملك الأعلى الذي ليس فوقه مليك يرجى سيبه في المتاعب، إلى الصمد البر الذي فاض جوده وعم الورى طرا بجزل المواهب، مقيلي إذا زلت بي النعل عاثرا، وأسمح غفار وأكرم واهبي، فما زال يوليني الجميل تلطفا، ويمنع عني ويدفع عني في صدور النوائب، ويرزقني طفلا وكهلا وقبلها جنينا، ويكفيني وبي المكاسب. كريم يلبي عبده كلما دعا، نهارا وليلا في الدجى والغياهب، يقول له لبيك عبدي داعيا، وإن كنت خطاء كثير المعايب، فما ضاق عفوي عن جريرة خاطئ، وما أحد يرجو لدي بخائبي، سأسأله ما شئت إن يمينه تسح دفاقا باللها والرغائب، فحسبي ربي في الزعازع ملجأ ومنجا إذا خيفت سهام النوائب. ادخل على الله دخول عبد مفتقر بين يدي الغني، وأنت موقن بإجابة الله لك، وأبشر بكل خير. وإني لأدعو الله حتى كأنني أرى بجميل الظن ما الله صانع. أوقات الإجابة وتحينها أمر مطلوب، لكن أعظم باب للإجابة هو ما يقوم في قلبك يا عبد الله، ومقام الإلحاح على الله واللجأ الصادق إلى الله. تريد الهداية؟ ليس لك إلا الله. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. اعلم أنك إذا لم تسأل الله فإنه يغضب عليك. في الحديث من لم يسأل الله يغضب عليه. يريد منك الله أن تقبل عليه لينيلك ويعطيك، لماذا لا نجد في أنفسنا ذلك الاضطرار والإلحاح على الله فيما نريد؟ تريد رزقا فالله خير الرازقين، تريد شفاء فالله سبحانه بيده الشفاء وهو القادر. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء، سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. والله لو لم تكن هذه الآيات وهذه الكلمات مسطرة في القرآن لربما كان الإنسان في شك من أمره، لكن الله جل وعلا وعدك، فثق بربك وبموعوده، ولا تعلق حوائجك بالناس. ولو تسأل الناس التراب لأوشكوا إذا قيل هاتوا أن يملوا ويمنعوا. اسأل الله في جميع حوائجك، في أمور دينك ودنياك. لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا توصد. الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. الحديث في شأن الدعاء ذو شجون، فكلنا بحاجة، ما مني لا أنا ولا إياكم إلا وعندنا من الحوائج ما نعلم يقينا أنه لا ينجزها لنا إلا الله سبحانه. فاسأل الله وأبشر، وكن على يقين بموعود ربك، وقل يا ذا الجلال والإكرام، وقل يا حي يا قيوم، وتجد ما طلبته وأكثر مما طلبته. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد، وأن يوفق ولاة أمرنا لكل خير، وأن يحفظ علينا ديننا وأمننا وإيماننا. وأعتذر للإطالة عليكم، فأنتم في شهر فضيل ووقت قراءة للقرآن، ولكن تذكر أن للصائم دعوة لا ترد، هكذا يقول صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.